عندك مشكل في ضيق التنفس ولا الحساسيه ولا نيوفك مسدودين وما كتقدرش تنفس حتى من حلقك، كيضرك راسك وديما شاد الرواح بسبب المناعه اللي ولات عندك ضعيفه، ولا انه لك الريه والصدر ديالك كتجيك الحكه وكيتنفخوا لك عينيك وما خليتي حتى شي طبيب، عيتي من الادويه الكيماويه وسير عند هذا ويصيفطك الاخر خسران فلوس بلا حتى شي نتيجه. داكشي علاش اليوم جبت لكم هذا المشروب الحل النهائي لكاع هاد الامراض باذن الله تعالى، هو الشافي المعافي. حنا كنديروا غير الاسباب. هذا المشروب اللي درنا فيه العسل الحر ديال الدغموس مع مجموعه من الاعشاب الطبيه والزيوت النباتيه بحال الخروع البابونج والسالميه وزيد وزيد بلا حتى شي ماده كيماويه نهائيا، حيت اخطر حاجه على صحتنا هما دوك المواد الحافظه والكيماويه. كنداويو بلاصه وكنمرضوا بلاصه اخرى. هاد القرعه اللي كتشوفوا معايا جربوها ناس كتار والحمد لله جاب الله الشفاء وما عندها حتى اثار جانبيه. وراه المعلومات تاعنا في القرعه باش تاكدوا بلي ما كنخبيو عليكم حتى حاجه. طريقه الاستعمال ديالو سهله بزاف. كنحركوا القرعه ديالنا مزيان وكناخذوا 3 المعالق في النهار قبل الماكله بالنسبه للناس الكبار، وبالنسبه للدراري الصغار اللي فايتين 5 سنوات معلقه صغيره في كاس الحليب سخون 2 المرات في النهار قبل الماكله. كلشي مسجل عندكم في القرعه، وكيف ما كنوعدوكم داكشي اللي كنوريوكم هو اللي كيوصلكم. بالنسبه للثمن راه هو جد رمزي وماشي شي حاجه اللي كثيره، وفي متناول غير 199 درهم بروموسيون. توصيل راه فابور حتى لباب الدار في كاع انحاء المملكه.